بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم سبحان الرزاق الغني. يا خالق يا باري سبحان الرزاق الغني. يا مبدئ يا ودود سبحان الرزاق الغني. يا حنان يا منان سبحان الرزاق الغني. يا وكيل يا كفيل سبحان الرزاق الغني. يا حكيم يا قديم سبحان الرزاق الغني. يا مالك يا قدوس سبحان الرزاق الغني. يا سلام يا مؤمن سبحان الرزاق الغني. يا مسمر يا مفيد سبحان الرزاق الغني. يا سميع يا عليم سبحان الرزاق الغني. يا مبدع يا معيد سبحان الرزاق الغني. يا جبار يا متكبر سبحان الرزاق الغني. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله العليم الكريم. سبحان الله رب العالمين.
العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا حي يا قيوم سبحان الرزاق الغني. يا خالق يا باري سبحان الرزاق الغني. يا مبدئ يا ودود سبحان الرزاق الغني. يا حنان يا منان سبحان الرزاق الغني. يا وكيل يا كفيل سبحان الرزاق الغني. يا حكيم يا قديم سبحان الرزاق الغني. يا مالك يا قدوس سبحان الرزاق الغني. يا سلام يا مؤمن سبحان الرزاق الغني. يا مسمر يا مفيد سبحان الرزاق الغني. يا سميع يا عليم سبحان الرزاق الغني. يا مبدع يا معيد سبحان الرزاق الغني. يا جبار يا متكبر سبحان الرزاق الغني. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث
مني لا إله إلا الله العليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم سبحان الرزاق الغني يا خالق يا باري سبحان الرزاق الغني يا مبدئ يا ودود سبحان الرزاق الغني يا حنان يا منان سبحان الرزاق الغني يا وكيل يا كفيل سبحان الرزاق الغني يا حكيم يا قديم سبحان الرزاق الغني يا مالك يا قدوس سبحان الرزاق الغني يا سلام يا مؤمن سبحان الرزاق الغني يا مسمر يا مفيد سبحان الرزاق الغني يا سميع يا عليم سبحان الرزاق الغني يا مبدع يا معيد سبحان الرزاق الغني يا جبار يا متكبر سبحان الرزاق الغني يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب
العرش العظيم. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله العليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب